حطيت البتيتة على النار والله يستر. النتيجة فشلت. تعالوا نسوي ترند البطاطا المنفوخة. ما نسويها هواية رفيعة، اخذتهم كبار وطوال، يا عيني يا عيني. so بعد ما غسلتهم خليت عليهم مي بارد، نزل عليهم خاشوقتين baking powder وراح اخليه تقريبا ساعة. so هسه ابلش بالتبولة. بصل اخضر، تبولي بدها حامض وبدها زيت، بدها نعناع fresh، الكرفس كله سويناه هيجي وتغسل زين، وهسه راح نقطعه. هنا البرغل الناعم منقعته كله بالحامض، غسلته ونقعته بالحامض. هسه نسوي الكرفس. okay. ناعم. هنا للصلصة خليت زيت زيتون، حامض، ملح، وحطيت شوية نتفة فلفل أسود، رشة دبس رمان، خلي عليهم رمان، أطيب شي. حطيت الدهن على النار، وهنا حطيت وجبة من البتيتة ونشفتها زين. الحمد لله والشكر، النتيجة فشلت، راح ياكلوها مثل ما هي ويا تبولة وخبز و I don't care. Anyways، يعني شنو طلعت هيجي؟ هي نفس الطعم، بس انتو تحبون يعني نفس الشي. شوفوا بدل ما تحشوها هاي حشيتها. This is so good. بس والله so good.